وضيفي في منزل البلاي ستيشن يا اخوان هو افضل لاعب في عالم 2007 البالون دور، بطل كاس العالم 2002 مع المنتخب البرازيلي، وبطل دوري ابطال اوروبا 2007 مع اي سي ميلان. اقدم لكم رسميا ريكاردو كاكا. How are you bro? By the way, your birth date is 22nd of April 1982. I'm a 21st of April 1990. 8 years between us. 8 سنوات بيني وبينه بالضبط يا اخوان على فرق يوم واحد فقط. عندي 5 اسئله سريعه جدا لريكاردو كاكا راح اساله اياهم يا اخوان، خليكم تتعرفوا عليه عن قرب. انت افضل لاعب في العالم والبالون دور 2007، بطل دوري ابطال اوروبا مع اي سي ميلان 2007، بطل كاس العالم مع المنتخب البرازيلي. ما الذي يعطي دوري ابطال اوروبا خصوصيه لدى اللاعب؟ Yeah, I think it's the talents that's playing in Champions League. So the best players in the world is playing the Champions League. So everybody wants to play, even if it's a different nationality, because sometimes very good players, they don't have a chance to play in a World Cup, but they do have a chance to play in a Champions League. So it makes the Champions League so special. اخبرنا عن افضل هدف سجلته في مسيرتك على الاطلاق. Well, the best goal that I've ever scored, it's the goal against Manchester United in 2007. Oh my god، في السيمي فاينل في نصف النهائي. Final against Manchester United at Old Trafford. The goal that I You want to use your head. I was Oh my god، دخل مدافعين في بعضهم. That's it. That one is the best one. Yes. اخبرنا عن افضل لاعب زاملته ولعبت الى جواره. Ronaldo, phenomenal. ذا فينومينال رونالدو الاسطوره يا اخوان. مواليد 76 لعبوا مع بعضهم في 2002 في كاس العالم. حسنا اخبرنا عن افضل مدافع او خصم واجهته على الاطلاق. Fabio Cannavaro. فابيو كانافارو بطل العالم طبعا المولود 1973، بطل العالم مع المنتخب الايطالي، وكان يلتقيان في ديربيات في ايطاليا. طيب انت لعبت في الاي سي ميلان، في ريال مدريد، في امريكا كذلك، ولكن من هو اصعب فريق كنت تحسب له حساب عندما تواجهه؟ I would say Argentina. Can I say the Argentina? اوه طبعا. Brazil Argentina is always a good match and very tough game. السوبر كلاسيكو العالمي يا اخوان بين المنتخب البرازيلي والمنتخب الارجنتيني هناك في قاره امريكا الجنوبيه هي قطعا بالنسبه له اقوى مواجهه على الاطلاق، بس بالغالب كان يطلع منها ربحان وفايز. Thank you very much. Let's go to the first challenge. سننتقل الان للتحدي الاول انا وكاكا، يلا بينا. انا معي مجموعه من اللاعبين الاساطير يا اخوان، انا وكاكا رح نصنفهم مع بعضنا على 4 تصنيفات مختلفه، انا لاعب وهو لاعب. تعالوا نشوف على ماذا سنتفق وعلى ماذا سنختلف. نبدا بالرود فان نيستلروي. Ruud van Nistelrooy, my teammate. رسميا اختار رود فان نيستلروي كاكسلنت. You played with him in which team? In Madrid. في ريال مدريد. نعم، في بدايه قدوم لريال مدريد كان فان نيستلروي لاعب لنادي ريال مدريد. اوكي، فور مي يوهاني كرويف. انا اتفق ان يوهاني كرويف هي واحد من افضل لعيبه العالم على الاطلاق. سوبيريور. I didn't watch him playing, Yes. but his football history. One of the best 10 I think. The best, yes. يوهاني كرويف اتفقنا انا وياه انه واحد من افضل 10 لاعبين على الاطلاق في التاريخ. اوكي، تيري هنري. اذا اتفقنا انه تيري هنري ياتي في مرحله الاكسلنت يا اخوان، اللاعب الممتاز. يبدو انه هون كاكا سيضع لنا الاساطير وفقط. لاعب هولندي اخر دينيس بيركامب. حطوا جود. What? One of the best controllers in the world. It's unbelievable. Really good. نروح ل بافل نيدفيد ازيو. إذا لاعب خط وسط، فنان بستايل مختلف، يضرب جيدا مثل كاكا. بافل نيدفيد اللاعب التشيكي حائز على الكرة الذهبية لعام 2003. أندري شيفشينكو زميله، لعبوا مع بعض في الميلان كثيرا. شيفشينكو بطل دوري أبطال أوروبا 2003 مع اي سي ميلان. لاحظوا الدبلوماسية عنده، فان نيستلروي وهنري وشيفشينكو اساطير في ذات الجيل، وضعهم كلهم اكسلنت. اوكي، روي كوستا. خلينا نروح لواحد من اشهر اللاعبين على الاطلاق، ديفيد بيكهام. بالنسبة لي هذا الجيل هو جيلي في كرة القدم، هذا الجيل فتحنا عيوننا عليه، هذا الجيل مع استثناء طبعا يوهاني كرويف. وسنختم بمدرب مباراة الغد، اتكلم عن بيب جوارديولا. بيب جوارديولا. Tomorrow's coach. As a player or as a coach? اوه جود كويستشن. كلاعب ولا كمدرب؟ As a coach is here. كمدرب يضعه من الصفوة على As الإطلاق. a player, I think it's here. ولكن كلاعب I'll put as a coach. از كوتش. يلا. هذا اعتراف صريح من كاكا انه بيب جوارديولا هو واحد من اعظم ما شاهدنا في عالم كرة القدم، في عالم المدربين. اوكي، ثانك يو كاكا، ثانك يو فيري ماتش. You're welcome. الان في تحدي يا اخوان بيني وبين كاكا، رح نلعب في هذا الملعب، كل واحد عنده جول، مين رح يسجل في المرمى الثاني بكره صغيره جدا، ولكن كاكا لا يعلم اني افضل لاعب كره قدم بالقدم اليسرى. ليتس جو، يلا.
سأحاول أن أهزم أفضل لاعب في العالم يا إخوان. أوكي، بكرة التشامبيونز ليج وسأعطيه البداية. سيورز يلا. سيحاول أن يراوغني كاكا ولكني مسكر عليه. ولكن أنا كذلك عندي تكنيكي الخاص. رجله طويلة متر 86 سنتي، 186 سنتيمتر. لا مجال لي، مسكر علي تماما. هذا الأول رسميا، هذا الأول. هذا شكلك ما صورته؟ سجل رسميا. 1-1. بهدلني يا اخوان. رسمي. لقد خسرت. يلا ليتس جو في سكند تشالنج. يلا الان انا وكاكا نقف امام بطاقات بعض اللاعبين يا اخوان. انا في عندي بعض اللاعبين مخبيين، كاكا ما بيعرف عنهم. راح نعمل تحدي، راح اقول له اسم اللاعب التالي عندي في البطاقه هو فلان، هل يتفوق على اللاعب السابق في كذا او كذا؟ وهو بده يخمن، بده يتوقع معي. جاهزين؟ تعالوا نتحدث عن البطاقه الاولى. البطاقه الاولى عندي هو كيليان امبابي. كيليان امبابي. هل تتوقع انه كيليان امبابي في السرعه اعلى من دي ماريا؟ More than Di Maria. Kylian is more than Di Maria. فور شو قطعا دون منازع. 97 يا عفو الله يا اخوان. طيب اللاعب التالي عندي كريستوفر نكونكو، اللاعب الفرنسي الكبير. ان دريبلينج هيز بيتر ذان امبابي. في المراوغه هل هو افضل من امبابي؟ No. امبابي بيتر. Mbappe is better. امبابي افضل. نعم رسميا كريستوفر نكونكو 88. اوه نجمنا العربي يا اخوان رسميا رياض محرز. طيب رياض محرز ان فيزيك is he better than كونكو؟ قوته الجسديه. 66. رياض محرز. I think he's better. رياض is better. Physic, yes. It's the same. No. Okay, نكونكو افضل. نكونكو افضل. Yes. His control is amazing. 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 And dribbling as well, huh? بقول لك انه المراوغه والكنترول عند رياض محرز amazing خرافي. Okay. The last two players as overall. Overall. رياض محرز is better than the Portuguese goalkeeper in the World Cup Diogo Costa as overall. He is better. رياض is better. Diogo Costa. Yeah. 79. طبعا كان كحارس منتخب البرتغالي في كأس العالم 2022 في قطر. And the last player is oh my god. هو اللاعب الذي صنع الضجة الكاملة مؤخرا. من تتوقع أن يكون؟ This one? Yeah. It's Haaland. هالاند. Vinicius Junior. News last 2 days. News last today. All on the news last 2 days. So Messi. رسميا ليونيل أندريس ميسي. Thank you Ricardo. Thank you very much. It was amazing to have you with us. Thank you very much. Thank you. شكرا لك ريكاردو. شكرا على كل شيء. شكرا على هذه الفقرة الجميلة. Thank you guys. Thank you. Thank you. Thank you. Bye bye.